راحة ونعيما وهناء أعطي عبدك الشهيد البطل إبراهيم أريو أن اسكن في فسيح جناتك مع الأبرار والقديسين والشهداء، وأن يقم عن يمينك إلى المجد الأبدي. آمين. أبانا الذي في السماوات، ليتقدس اسمك، ليأتي ملكوتك، لتكن مشيئتك كما في السماء كذلك على الأرض. أعطنا خبزنا كفافنا اليوم، واغفر لنا ذنوبنا وخطايانا كما نحن نغفر لمن أخطأ إلينا، ولا تدخلنا في تجربة، لكن نجنا من الشرير، لأن لك الملك والقوة والمجد إلى أبد الآبدين. آمين. شهيد نامرين، شهيد نامرين، شهيد نامرين. السوداء للميتين، السوداء للميتين. مدينة شهداء أبو مظن، مدينة فرهاد ديريكو، رفاق هوراني. نحن اليوم عم نودع شاب رسخ قمم الديمقراطية وأخوة الشعوب. ما في شخص بهالبلد وما انزعج على حور إبراهيم، ما في شخص وما حب حور إبراهيم. كان دائما الآباء الكهنة يقولوا له: أنت يلبق لك اللبس المدني، ليش لبست عسكري؟ كان يقول: لأن القضية تستاهل والوطن يستاهل، وش قبل نضحي كله يستاهل. وكان يلبق له الضحكة، وكان يلبق له يطلع ويمشي، وكان يلبق له يكون قيادي بقوات السوتورو. لكن الشغلة الوحيدة اللي ما لبقت له هي الموت. الموت ما كان يلبق له. بس رغم هيك بنقول لكل الأعداء وأول تركيا وكل الظلماء وكل الأعداء، لو ضل واحد بس يحمل فكرة دورانوي راح تدافع على أرض سوريا. ومن هنا نرسل بسلامنا إلى فيلسوف الأمة الديمقراطية الذي استطاع أن يرسخ أخوة الشعوب بفلسفته ورؤياه التاريخية بين كافة مكونات شعوب المنطقة والشمال الشرقي سوريا.